مرحبا، شلونكم؟ عساكم بخير. يوم جديد نفتتحه بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. والله دا اتفقد الزرع مالتي. شوف هاي شنو بعد. البارحة احنا البارحة سمدناه، البارحة سقيناه، فبعد اسقيه على عقب باكر ان شاء الله. لولو عندنا هنا ليلي او لولو، هسه كانت ما اعرف وين راحت. من اصعد يصعدون وياي، يحبون ياكلون من الخضرة، شوية خضار البزازين طبعهم ياكلون ولو باليوم هيك شوية خضروات على مود تنظف معدتهم من الشعر، لان هي تنظف نفسها بالشعر، بلسانها، فيصير بمعدتها شعر. فشو تسوي؟ تاكل الخضرة شوية، هاي تخليها العفو تتقيأ، على مود تنظف الشعر مالتها، المعدة مالتها. فهاي من الناس عاد يصعدون وياي، ياكلون شوية من الخضر. ما شاء الله فراشات على نحال سنابير، الحمد لله من سمدته. دا ألاحظ، كبر الزرع الحمد لله. اكو نتيجة صار لي يومين بس، اكو فرق الحمد لله. عندي بعض اخواني او بناتي وليداتي، قالوا صوتك ناصي، وأنا طبعي صوتي ناصي، فجبت سماعة، قلت بعد بالسماعة، احكي. وأنا السماعة على مود عندي هاي ام الواير، فيراد اخذ لي لا الثانية حتى اقدر من ازرع اخذ راحتي بيها، وان شاء الله اجيبها. والله عندي حتى ستاند ما اخذه، هذه بس على السرعة، تدرون شغل بيت فأسرع والله، اصور وانزل ركض. هاي النحلة تاخذ لقاح اكثر شي، هاي النبات، النحل يجي عليه. عندي هاي عجيبة، عندي هاي دوار الشمس أبد ما تندار على الشمس، هسه الشمس منا تفتر، هي باقية على جهة الحائط، ما أعرف ليش، ما أدري، هي مثلا بقيت عضدها نعوج، ما أعرف والله. الحمد لله. عندي هذا الخيار هم كله زهر ومحمل الحمد لله. هيانها لولو. لولو هنا خليت ورد الناس، قبل كان الزرعة الأليسيوم، الأليسيوم بعد يبست، ما تتحمل بالسطح، لو بالأرض تبقى الصيف كله، بس بالسطح ما تتحمله، فخليت ناز الحمد لله، كله كبار وبدا يورد الحمد لله. وخليت أيضا تراش العروس هم وياها، حلو. عندي هذا الشجر يعقد ويكبر وبعدين، تموت. فشنو؟ لأن ما عندنا، ما نلقحت هاي الذكري وهاي الأنثوي، بعد الأنثى تصير بيك مثل الشجراية الصغيرة، فنجيب الذكرين نلقحها بالأنثوي، تقدرون تعوفوها أو بس تخلون اللقاح مالتها وتخلوها وتلقحت. البانية شوية دفعات من خليت لها سماد الحمد لله. وهاي هي الحمد لله والشكر. لهنا وخلصت رحلتنا اليوم، إن شاء الله حلقات غيرها ونتعلم أكثر وتعلموني أكثر إن شاء الله. بس لا تنسون المتابعة واللايك. أني محتواي زراعة وطبخ، مو روتين، فلهذا ما دا يصعد هواية. أنا أشوف بيجات على الروتين اليومي، إيش لبست، إيش طلعت، إيش اشتريت، إيش نظفت، فأشوف اللايكات توصل 2000 و3 والتعليقات 1000. بس أنا لا الحمد لله، أني قناتي تعليمية، تعلم الزرع الطبخ، وعلى قد الإيد على قولة المثل، شي بسيط. وهاي والحمد لله. وهنا وأقول لكم أشوفكم على خير، مع ألف سلامة، bye bye.